هيدا الأحد؟ أنت شايفة حالك شو عم تحكي أختي؟ حتى أنت منك مأكدة. أنا ونائل بنحب بعض ورح نتجوز الأحد وخلص. كيف يعني ما بدك تكفي الفيل؟ يلي قال لك إياه رجا منه مزبوط، ما صار شي بيني وبينه. ليه بتطلعي فيي هيك؟ للبنت كانت حتموت كرمالك. جيبي لي كونتريات باسكال ورجا. قصة حب رح اقتلها، رح اقتلها. يوميا بعد الأخبار على MTV.